عتاد ابو الكوب زعل. الله. ابو الكوب. يا بي، ابو الكوب من الي؟ لا. من الي. من الاسود الي تختار من شنو هالزواحف؟ زواحف مو بيد. مو تقين مع زحافش مثل انا اب الزاحف تمساح. لا، انا مو على نفسك، ما عندك حجة تمشي بيها؟ لا والله، عندي سيارة جار جار. حبيبي، روح الماما. ماما نايمة هسه. يا ماما، يا دادا، يا عمو، الرقم. يا رقم تريد؟ ثلاجه. لا، عندي رقم الماطور. والله يفيدني. ابو الكوب ما يبي. هذا مو شيء، ما بديت. وهذا اللي اخذنا راقب علامة. خلي نروح نراقب. باعي، هاي شلون نتحارش بيها. صدق الله. ممكن اللي تحارش بصراحة. ليش قوات بنات؟ ما عندك اخوان؟ لا، ما عندي اخوان. تعال تعال، حلقة علي الزواج. تعال. اسفين. تعال. اسفين. اوه، شنو الزواج؟ بنات قامت تسحب علي. تعال، اي ليش؟ والله لا. زحمة. تعال، هاك هذا رقم بارتك. لا لا لا. تعال. لا، انت لا. المستفاد، يعني زحفه وانت المستفاد. لا. تعال ابو الاسود، تعال تعال. اقول له لا. طيبة قلبك واكتر حاجة بتموتني وتوديني كده وتجيبني لما ايديا بتيجي عليكي وعينيكي في عينيا، واجمل حاجة واحلى ما فيكي شفايفك.